السلام عليكم اصدقائي، شلون الصحة؟ صفاء فؤاد، هولندا. حبايب، هذا الحال رايح للاخ ابو موسى الطائي من محافظة بغداد. حبيب ابو موسى، ذني ال silver، هذا الديك دجاج هنا، وذني الحنيات. Je praat eigenlijk niet met je. Ja، ذني الحنيات هاي ناسيتين ايضا جميلات، الدموي هذا. ذني ناسيتين. Buiten even. Ja, die Of deze. Deze ook. هذني ال silver هنا. هذا ال silver. Ja. Die buiten ook even. Ja, die twee. وهذني هنا ايضا حنيات، هذا سيت. بالتوفيق اخوي ان شاء الله، من يم انا صفاء فؤاد من هولندا، موفق بيهن اخوي ان شاء الله.